وكيدي الواحد وكيمارس عليه. هادشي خطير الاخوان، هادشي خطير الاخوان، هادشي اللي وصلنا ليه، هادشي اللي وصلنا ليه الخوت والخواتات، والله تا خطير. ما بقى ما يتقال. لكم التعليق، لكم التعليق، لكم التعليق، حيت ما قاعد ديما غنقول انا ما نكذبش عليكم، يعجز اللسان على الكلام. يعجز اللسان على الكلام. باش غنقول لكم شي حاجة، انا تشوكيت، انا تشوكيت. غنسمعكم عاوتاني باش تعرفوا، غنسمعكم باش نكملوا القصة، باش نكملوا. دوز مده هذيك، حيدناها هذيك، دات عليها الصداع والغوص، صالحنا، صالحتنا. دابا ملي شدت هي الارض بقيت معاها، وكان خوه معنا في الدار، انا جالسة في الصاله ناعسه مع سمعوا الخوت، سمعوا سمعوا سمعوا. ما كنتش نخليها بوحدها، انا خليتها بوحدها حيت مرة فيها الالزهايمر تقدر دير اي حاجة. جلست معاها ناعسه، تصوري انني انا ناعسه حتى كنلقى كيحسب لي انا هو، حتى كنلقى صاحبي محمد جاي حدا راسي، جاي حدا راسي هكا، وانا يعني لابسه هذا ناعس والصلال ديالو مهبط عليا الخميس، جات تدخل عندي. ملي قلت لي شنو تخلعت، يعني تصوري انك تكوني ناعسه ويجي واحد حدا راسك في الليل، شوف ردة الفعل ديالك كيفاش غتكون خلعه، تكون اي حاجة فيك. درت بحال هكايا مشى، قال لي سمحي سمحي راه بغيت ندخل حاشاك على الطواليت وغلطت، وجي سكران فمو خانز بريحه الشراب. سمعوا الخوت، سمعوا شدخل، سمعوا اللي كندخلوا عباد الله. في الصباح فاش قلت لهم ما تيقنيش، قال لي انت كتكذبي، ما يمكنش لي انايا نتيقك انت سي محمد، كنعرفوا شحال من عام. هذا هو الجواب ديال النوع الرجال اللي تيكونوا ديوتيين، مع احترامي للرجال وهم. يعني انا ملي سولت وقلت ليه سعيد، قال لي نعم. قلت ليه وصاحبك شي عندي واش ماك شنو هادشي؟ قلت ليه انا ناعسه وهو جاي لعندي. قلت ليه شنو هادشي؟ قال لي لا ما يمكنش لي سي محمد ما يديرش بحال ما هكا، انت كتكذبي عليه، ولكن تصور انني انا مرا ما تيقنيش وصاحبي. واش انت غنلوموك؟ انت ماشي مرا. دوز مده هذيك، انت ماشي مرا. دات عليها غنوض غنفاري نعبو باي طريقه. ديالته واختو والجيران، صالحنا من صالحنا وجلسنا في الدار. ديروا لنا like، الله يعطيكم الخير الخوت. موراها واحد وبغينا علي like ديالكم الخوت، معنا 300 ديروا لنا les likes. يصدقك ما يوكلك لا شتت ولدي ولا لا والو. يعني la faute ديالي انا انني انا زدت ولدت معاه، هاد la faute ديالي انا ما كنبغيش شي مرا انها دير بحالي. فكر دوزنا مده من موراها شوية، عاوتاني بدات المشاكل في الدار من مثل الوالدة ديالي. ديروا لنا like ما ابونيش. امي انت درتي ليها، انت ضربتيها، انت هادي، وهو كيشدك كيتشد. ماشي هذا ناعس هو وياها، وناعس ناعس ماشي دخل عندها للبيت. وسمعي سمعي، وناعس هو والصلان ديالو، وناض ودار القالب، قال لي باغي، قال لي ما عرفتش باغي نخرج حاجة، كيمشي للطواليت ومشى ليه لمرتو، ومشى ليه لمرتو باغي يشد حتى مرتو. خلوني شدوني، قالت لك لا انت اللي قتلتيها. تبدل معايا التعامل ديالو ملي مشيت سميتو، ملي جا وقت التريام تزادت كلثوم، ملي جا وقت التريام تحولنا. قالت لي اختي بلا ما تكري عندي دار في رياض تماره. هادشي خطير، هادشي نكذب عليكم، هادشي ما كيدخلش للعقل هادشي. مشيت سكنت فيها، قالت لي خاوية، قالت لي سكن فيها، سكننا فيها. ولا كي مرة كيجي لعندي شنو مخليني انا فين ساكنة، جالسة انا والوليدات في الصاله والكوزينه هي فين كنشق. كيبدا يعاير فيا، كيسب فيا، كيعاير. سنين ونص البنيوته الكبيرة راه ملي سولناها الاب ديالك شنو تيقول لك، تيديها تيهددها تيقول لها يا ربي غتمشي تقولي كذا وكذا ولا ما قلتيش على قولة الله اكبر. يا ربي يا ربي تلطف بينا. دعيو دعيو الخوت، هزوا يديكم، هزوا كفوفكم الله، هزوا كفوفكم الله، هزوا كفوفكم الله، وطلبوا الله يلطف بينا، طلبوا الله يلطف بينا الخوت على قولة الله اكبر. يا ربي تلطف بينا، يا ربي تلطف بينا. هادشي اللي ولينا كنسمعو، هادشي اللي ولينا كنعيشو راه خطير، راه خطير الاخوان والاخوات.